شفتوا هذيك الشوربة البنينه اللي ناكلوها في العرس وما ننساوش ال goût ديالها؟ راني جبت لكم اليوم la recette ديالها اللي راكي رايحة ديري بها حاله في هذا رمضان ان شاء الله. والعادة والعوايد يقولوا باللي شوربة فريك ما تخطيش من ميده رمضان. عندنا احنا الجزائريين هاد الوصفة تعلمتها لعجوزتي، سهلة و surtout بزاف بنينه. في قدره من المستحسن تكون تاع الفخار، حطي شوية سمن، شوية زيت، لحم ولا دجاج، وحبيبه بصل كبيرة ارحيوها ولا رابيوها. جبت ربطه كاملة تاع حشيش اللي هو القزبر، غسلتها قطعتها vraiment رقيقه، حطيت في القدرة ديالي وخليت شوية على جنب. دوكا زدت عليها زوج مغارف كبار تاع la tomate conserve، زدت فلفل عكري هذاك اللي مخدوم في الدار، اللي ما عندهاش تقدر تعوضو بحبيبه طوماطيش تكون طايبه وحمر. Pour les épices، انا هاد الخطرة استعملت توابل عنتر والبنه ما نحكي لكمش، ريحتهم وحدها تكفي. درت ملح، فلفل كحل وفلفل عكري، راس الحانوت وقزبر مرحي وشوية ديال القرفه. اللي تحب لنا اكثر تزيد تضيف مكعب تاع محسن الذوق تاع مرق الدجاج. اذا كليتو ماكله بنينه عرفوا بلي تقلات مليح، كيما لا قلي مليح حتى وين تشوفي كامل المكونات ديالك هذوك دبالو باش تمرقي. انا مرقت تقريبا 2 لتر تاع ماء يكونوا مغليين، وخليت هذاك اللحم وهذوك les ingrédients كامل يطيبوا.